هو في les concerts تاعو ما يديرش les clashs عليا، ما يديرهمش sur scène. هذه اذا صح قولوا لي، لا ماشي صح. ما فاهم فاهم يا اخي، هكا صح ولا ما راني غلط؟ كاينه، هو ما يديرش. انا ما نديرش الغنى، تقولوا لي ايفار ولا كش عفسه، les clashs ما نديرهمش. شغل décidé ت اني ما نديرهمش كاع. ايتيك راك فاهم، يدير les clashs ماشي عليا اخو، كانت فيها شري عليا ماشي عليا. انا من داري ندير الاخرى مع يوبي، فيها هكا شرات normal نجوزها وراه، بصح clash directement ما يديروش. راك شايف، clash direct ما يديروش، وانا clash ما نديروش. راك شايف، les lives ما نديروش. كنت ندير تاع يويو parce que tellement ديدين ما شغل ما نحش باللي كلاشيتوك، فاهم؟ في هذيك في يويو شغل نديرها ونديرها على جال refrain بالك من البومه كاين شغل لل live برك، ماشي لحاجة واحدة اخرى.